بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. البنات، اليوم الفيديو تاع اليوم غادي نشارك معكم هذا الطبق الراقي في المنظر وفي الذوق طبعا، وغادي نشارك معكم الوصفة تاع المطلوع. اللي ماهيش مشتركة تفوت للزر تاع الاشتراك وتضغط عليه وديري لايك وتبع الفيديو للاخير. عندنا هنايا في قصعه درت كاس تاع سميد رقيق، مغرف تاع خمارة، مغرف تاع سكر، نجيب كاس تاع ما دافي، كاس ونص تاع ما دافي ونخلطهم. نعاود نجيب مغرف تاع لحظة ولا حليب بودرة، نروح نجيب ال fouet ونخلطهم مع بعض. كي يتجانس الخليط نخليها تريح. انا زدت نص كاس من بعد تاع ماء، جاتني شوية بانت لي بلي قليله، بغيت باش المطلوع يجيني بزاف، تما زوج كيسان تاع ماء. عندي هنايا كي تخمر نزيد نص كاس تاع زيت، عندي الملح، ونبدا نجيب في الفرينة. عندي الكاس الاول ونخلطه، نعاود الكاس الثاني ونخلط، نعاود الكاس الثالث، هذا الكاس الثالث. كي نكمله نجيب ديك اللي لميته نحطها في récipient فيها مطليه بشوية زيت ونخليها تطلع. نفوت للحم. انا عندي اللحم مربعات، عندي la moutarde، الفلفله درتها مربعات وبصل تاني مربعات، عندي زيت، طوماطيس، عندي فلفل اسود، الملح، الكمون غير شوية ندير، عندي الكركم، ما نكثرش في اللحم تاع الغنمي التوابل، لاخاطش ما يبغيش توابل بزاف، مش كيما الدجاج. وقادرين هنا ديروا الدجاج، ماشي شرط ديروا الغنمي، نضالي انا نديرها غير بالدجاج. نخلط هذوك الخضر مع اللحم، ونجيب كاع هذاك الخليط ونحطه فوق اللحم باش يدو تاني الخضرة تدي البنه تاع هذوك التوابل. نخلط كاع بيدي. كي نحس باللي كاع كي اللحم كي الخضرة كاع داو تنسمو بهذوك التوابل، نديرهم على جهة. قادرة هذه ديروها في الليل والصباح عاد تخدموها، ولا ديروها في الصباح وفي الليل عاد طيبوها. نجيب انا اعواد شواء ونبدا نركب فيهم، ندير وحده لحم، وحده طوماطيس، وحده لحم، وحده فلفله، وحده بصل، وكل واحد والذوق تاعه. قادر تزيدوا حتى الدنجال. حتى لي نكملهم كاع. نعاود نولي العجين، انا لقيته بالخف خمر، نهبط له الخمول المرة الاولى ونخليه، نعاود نغلفه بلاستيك ونخليه يريح. هنايا عندي plat وعمرت فيه كاع الاعواد تاوعي تاع الشواء. نعاود نجيب papier cuisson ونفخه بشوية ماء ونغلفه من الفوق ونديره في الفرن. هنايا جبت طرشونه نقية ودرت السميد هذاك الرطب وبديت نكور فيه هذا المطلوعات. البنات هذا المطلوع خفيف خفيف، يجي ريشه وبنين. هذا هو الوصفة اللي راني معتمدتها من ندير في les commandes تاوعي ولا même للدار. نديرهم كاع كويرات ونكملهم كاع تال التالي. كل وحده شحال تبغي الحجم تاعها تاع الساندويش اللي راها باغية ديرة. انا كي حسيتهم ريحوا شوية وليت لهم راني بالكف تاع الكف تاع يدي راني نفوت عليهم كاع. تبعوا البنات الفيديو للاخير باش تستفادوا. نكمل كاع الكمية اللي عندي، يعني عندي قطعت لي 6 حبات. اللي باغية توزنهم توزنهم باش يجوها كاع قد قد. البنات انا هذوك الخضرة اللي بقات لي غادي هنايا غادي نغطيها ونخليها تطلع. هذيك الخضرة اللي بقات لي عندي بصل وفلفل خضر، نديرهم في الزيت وراني نحير فيهم. كي يدبالو غادي نزيدهم زوج فصوص تاع توم، ثاني نعاود نزيد نحيرهم، راني نقلي فيهم. نعاود نولي اللحم تاعي لقيته راه في ال four هنايا، لقيته طالع كاع هذيك الصوص. انا هذه الصوص غادي نرفد منها قد كاس ونخلي النص. غادي نجيب الروز، عندي الروز راني فيضته، درته في الماء غليته ودرت له الملح وصفيته في الكسكاس. من بعد جبته هنايا مع هذوك البصل والفلفل، زدته الكركم وزدته شوي كمون وراني نقلي فيه. كي يتقلى مليح ويتفرز غادي نزيده شوية صوص من هذاك الصوص اللي جبتها من الاخر من الفرن. نزيد نقلبه مليح حتى يولي لي على حب. هنايا وليت المطلوع لقيتها طلع لي صايي، درت طاجين حميته مليح وراني رميت الحبة. كي انتفخت غير شوية قلبتها قدام الطيب، ما تخليهاش تطيب عاد تقلبيها. نعاود نقعد نقلب فيها على الجهتين. ها هو الروز كي طابلي على حبه، وهي راني نطيب فيها، راني نكمل فيها على جهة المطلوعه، راني نكمل فيها. نعاود نولي نرمي المطلوعه ثانية. هيا كي طابت كي ولت حمراء، درت المطلوعه الزوجة ثاني رميتها، هي عاد ما طابتش نقلبها باش تجيني شابه من الداخل، تجي خفيفة. نقعد نطيبها على الجهتين حتى لي نكمل كاع الكمية اللي عندي. ها هو البنات انا حليت مطلوعه، راني غير نوريكم. قادرة هذا ديروه ساندويش وقادرة ديروه كطبق راقي يتقدم في جميع المناسبات. انا درت فخيت، طوماطيس دوائر، سلطة، درت عود تاع شواء فرغته في هذيك المطلوعه. قادرة تقدموه كيما هاك وقادرة تقدموه بمنظر واحد اخر. دوك نوريكم من الداخل المطلوع كي يجي داير. ها هو يجي خفيف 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 ومتقب، ها هو من الداخل متقب. انا البنات غادي نجيب طبسي باش نحط الطبق تاعي. جبت حبه بصل وغلفتها. هو كاين طبسي اللي يتقدم فيه هذا اعواد الشواء ويجوا واقفين فيه، فيهم تقابي، بصح انا ما عنديش. انا جبت هذاك الحبة تاع البصل وغلفتها بال papier aluminium، وراني نركب بالواحد تاع هذو الاعواد تاع الشواء، راني نركب فيهم بالواحد. نزيد ندير على الجهة الاخرى باش ما يميلش. على جهة من هي راني دايرة طبق موجدته فيه سلطة، فيه طوماطيس، فيه ونجيب ديك الصوص ثاني نقدمها مع les frites ولا. وها هو الروز كي ولا من حطيته في اناء وقلبته. ها هو الطبق كي ولا في الاخير، ها هو كيتقدم، يجي في جميع المناسبات البنات. جربوه ما غاديش تندموا، غادي ان شاء الله كي تجربوه تدعوا لي بالخير. السلام عليكم.